ربما ايش قولك في التوقيت المباريات 4:30، شنو التأثير متاعه ربما على أداء، شفنا التأثير على أداء الفريقين خاصة في الشوط الأول، ما شفناش تأثير الوقت هذاك والسخانة هذيك على الفرق قبل ما نحكيو فنيا على المقابلة. خويا كريم، والله ما فهمتش انا، تونس تقريبا البطولة الوحيدة في العالم اللي تلعب في سخانه مثل هذه، معناها تقريبا حتى البطولات الافريقية ولا تلعب بالليل. اكيد. مشكلة كبيرة في البنية التحتية نتاع الملاعب التونسيه، تشوف الارضية الملعب tartan معناها عشب اصطناعي، تخيل انت في سخانه 46 درجه الملاعب يلعب في tartan، حتى البودير نتاعو يذوب معناها من السخنه، معناها ما نجموش نلعبوا، ما نجموش نتحدثوا على كره قدم في الظروف هذه. تو مباراة الترجي التونسي والنجم الساحلي تقريبا الملعب رادس والعشب طبيعي، ما شفناش تاثير كبير خاصة اللياقة البدنية للاعبين، رغم اللي الدنيا برشا سخونة وكل شيء، لكن ما شفناش تاثر كبير. لكن في مباريات اخرى مثل مباراة النادي الصفاقسي، مباراة النادي الافريقي، معناها حتى اللاعبين النادي الافريقي فيهم اللي تعرض لضربه شمس، الناس اللي ما تعرفش الحقيقة هذه، معناها فما ملاعبيه تضرت من الحرارة هذه. في اوروبا ما نحكوش، كلها تلعب في الليل 8 و9 نتاع الليل، برغم اللي الحرارة الطقس في اوروبا كما نعرفوا الناس الكل حرارة معتدلة. يا سيدي نمشوا لكندا ونمشوا لامريكا ونمشوا الطقس ثلج مثلا في كندا يلعب لك في الليل ما يلعبلكش في النهار، فهمت؟ ما نعرفش علاش احنا البطولة التونسية الوحيدة اللي تلعب في التوقيت هذاك بالذات. يا اخي علاش الملاعب اللي يكون فيهم اضاءه ويكون فيهم انارة معناها والملعب مهيئ، علاش ما يلعبوش في الليل؟ معناها مثلا اذا فما جمعية الاستاد نتاعها مش مهيئ، علاه الجمعيات الكل معناها تتحاسب على خاطر فما استاد ماهوش مهيئ؟ معناها هما يمشوا بمبدا تكافؤ الفرص، اللي هما الجمعيات الكل تقريبا مش يلعبوا الكل ضد بعضهم، معناها الناس الكل باش تمشي الملعب المتلوي، مش تمشي الملاعب الكل تقريبا اللي ما فيهمش انارة مش يلعب، مش الدور circulaire، مش الدور على الناس الكل. اذا فما ملاعب مهيئة باش نجم نلعبوا فيها نلعبوا فيها، علاش لا؟ بالله وزاد ملعب شاد زويتن ولا ملعب باردو ولا الملاعب هذه عندها سنوات، معناها ما شفناش سنوات موجودة وما فماش انارة في الملاعب. تقريبا البنية التحتية في الملاعب التونسية كل ككل باستثناء ملعب رادس وملعب الطيب الميري، ما فماش حتى ملعب معناها مهيئ انك تنجم تلعب تمارس فيه كرة القدم. وحتى ملعب سوسة اللي تم اعادة تأهيله والعشب نتاعو فيه برشا مشاكل وال gradins فيه برشا مشاكل والإنارة زاد فيها برشا مشاكل. مشكلة كبيرة البنية التحتية، وما عادش الدولة يلزمها تتحرك. ما نعرفش شكون اللي باش يتحمل المسؤولية، الجامعة في الأخير تقول لك أنا مانيش عندي حتى دخل، ما عنديش قرار، المسؤولة على الملاعب وعلى البنية التحتية. مشكلة كبيرة، معناها ما تجي تلوم معناها الرابطة تقول لك كيفاش، تقول لك انا يا خويا ما نجمش نلعب، ما عنديش ملاعب تلعب. مشكلة كبيرة، وما تنجمش تطالب من الملاعبيه انهم يلعبوا في الظروف هذه، معناها الطقس راهو ما تنجمش تمارس فيه كره قدم، طقس ما تنجمش تمشي فيه في الشارع، مش باش تلعب كره قدم.